متى يعلنون وفاة العرب؟ القصيدة قبل الأخيرة. أحاول منذ الطفولة رسم بلاد تسمى مجازا بلاد العرب، تسامحني إن كسرت زجاج القمر، وتذكرني إن كتبت قصيدة حب، وتسمح لي أن أمارس فعل الهوى ككل العصافير فوق الشجر. أحاول رسم بلاد تعلمني أن أكون على مستوى العشق دوما، فأفرش تحتك صيفا عباءة حبي، وأعصر ثوبك عند هطول المطر. أحاول رسم بلاد لها برلمان من الياسمين، وشعب رقيق من الياسمين، تنام حمائمها فوق رأسي، وتبكي مآذنها في علولي. أحاول رسم بلاد تكون صديقة شعري، ولا تتدخل بيني وبين ظنوني، ولا يتجول فيها العساكر فوق جبيني. أحاول رسم بلاد تكافئني إن كتبت قصيدة شعر، وتصفح عني إذا فاض نهر جنوني. أحاول رسم مدينة حب تكون محررة من جميع العقد، فلا يذبحون الأنوثة فيها ولا يقمعون الجسد. رحلت جنوبا، رحلت شمالا، ولا فائدة، فقهوة كل المقاهي لها نكهة واحدة، وكل النساء لهن إذا ما تعرين رائحة واحدة، وكل رجال القبيلة لا يمضغون الطعام ويلتهمون النساء بثانية واحدة. أحاول منذ البدايات أن لا أكون شبيها بأي أحد، رفضت الكلام المعلب دوما، رفضت عبادة أي وثن. أحاول إحراق كل النصوص التي أرتديها، فبعض القصائد قبر، وبعض اللغات كفن، وواعدت آخر أنثى، ولكنني جئت بعد مرور الزمن. أحاول أن أتبرأ من مفرداتي، أحاول أن أتبرأ من مفرداتي ومن لعنة المبتدى والخبر، وأنفض عني غباري، وأغسل وجهي بماء المطر. أحاول من سلطة الرمل أن أستقيل، وداعا قريش، وداعا كليب، وداعا مضر. أحاول رسم بلاد تسمى مجازا بلاد العرب، سريري بها ثابت، ورأسي بها ثابت، لكي أعرف الفرق بين البلاد وبين السفن، ولكنهم أخذوا علبة الرسم مني ولم يسمحوا لي بتصوير وجه الوطن. أحاول منذ الطفولة فتح فضاء من الياسمين، وأسست أول فندق حب بتاريخ كل العرب ليستقبل العاشقين، وألغيت كل الحروب القديمة بين الرجال وبين الأنوثة، وبين الحمام ومن يذبحون الحمام، وبين الرخام ومن يجرحون بياض الرخام. ولكنهم أغلقوا فندقي، وقالوا بأن الهوى لا يليق بماضي العرب وطهر العرب وإرث العرب، فيا للعجب. أحاول أن أتصور ما هو شكل الوطن، أحاول أن أستعيد مكاني
في بطن أمي، وأسبح ضد مياه الزمن، وأسرق تينا ولوزا وخوخا، وأركض مثل العصافير خلف السفن. أحاول أن أتخيل جنة عدن، وكيف سأقضي الإجازة بين نهور العقيق وبين نهور اللبن. وحين أفقت اكتشفت هشاشة حلمي، فلا قمر في سماء أريحا، ولا سمك في مياه الفرات، ولا قهوة في عدن.